عسلامة شباب، معكم أمين كالعادة، مرحبا بكم في حلقة جديدة. donc اليوم كالعادة workflow جديد، automation جديد. به، شنو هي الفكرة متاعنا اليوم؟ donc كيفاش نربحوا الوقت، نعطيو ل AI agent PDF وهو يرجعه لنا في MP3. donc لواش نستحقوا حاجة كيما هكا؟ donc تنجم مثال تقرا، تنجم مثال يجيك cours مع عند ولاد كلاسيك. باهي، كيفاش تربح الوقت، ما تبقاش تقرا فيه ال cours وتكسر في راسك؟ donc نعطيو ل AI agent ال PDF هذاك هو رجعه لنا .MP3. باهي، اذا نشوفوا كيفاش l'exemple معنا هنا. donc انا هنا عطيته انا PDF تنمية مستدامة. donc كما تشوفوا شباب، في هذا الدرس اول موضوع التنمية المستدامة، كذا كذا كذا، شو معناها texte طويل ياسر. donc باش تقلق وانت تتفرج وانت تقرا فيه وماكش باش تفهموا. به، هي باش تكون ال résultat مع ال AI agent، اجا نسمعوه. التنمية المستدامة هي توفير حاجات توا بلا ما نضروا قدرة الجيل الجاي، وتشمل الفلوس والعباد والطبيعة لمواجهة صعوبات وتحقيق أهداف عالمية مهمة. معناها ال résultat parfait. donc نتعداو للي بعده، نتعداو نشرحوا ال workflow نتاعنا شباب. به، donc كالعادة اش عندنا من الأول؟ عندنا Telegram trigger. donc نحنا باش وصلنا message من عند أمين بن صالح اللي هو أنا. به، شنو باش يكون فيه؟ مثال هو fichier PDF اسمه في هذا الدرس سنتناول كذا كذا كذا. به، donc تو كي وصلنا PDF ماهوش texte، لازمنا نعملو téléchargement لل PDF هذاك. donc هنا كيما تشوفوا خدينا ال ID نتاع التليجرام ورجعنا fichier data. donc تو نجمو نستعملوه في ال node هذيا. donc ال node هذيا اسمها convert file to text. به، اجا نشوفو شنيا هي. donc ننزلو لهنا convert. donc كيما تشوفوا convert binary data to JSON. donc هنا نجمو نبدلو اي fichier تحبو عليه، CSV، HTML، اللي تحبو نتوما الشباب. donc كيما تشوفوا هنا احنا استعملنا ال PDF. به، donc هنا باش نعطيو احنا ال fichier PDF كيما هو data، هو يرجع لنا تو ال texte اللي حاجتنا بيه. نعملو طلع على التابلو مثلا هنا. donc شباب، كيما تشوفوا هذا هو، في هذا هكا رجعنا ال texte نتاعنا: في هذا الدرس سنتناول موضوع التنمية، نفسه نفسه بالضبط اللي هو موجود لهنا. parfait يا شباب. donc هذا اللي حاجتنا بيه. تو في تو السحر وين؟ donc باش نعديوه ل AI agent texte كيما هو هنا، وباش نطلبوا منه، باش نعطيوه ال prompt هذه، نطلبوا منه: أنت ذكاء اصطناعي، لخص النصوص في خلاصة قصيرة وترجمها إلى الدارجة التونسية بالحروف العربية إلى آخره. donc نشوفوا exemple تاع ال résultat شنو باش ترجع لنا. donc كيما تشوفوا هنا الشباب، التنمية المستدامة هي توفير حاجات، معناها كيما تشوفوا شباب من texte هذا الكل شو كيفاش رجعت لنا résultat التنمية تقريبا في زوز جمل. parfait، هذا اللي حاجتنا به. donc شباب، 80% من ال workflow معناها c'est bon كمل. donc هنا باش نتعداو ال partie الاخرى اللي هي باش نردو فيه ال texte للصوت. باهي، هنا استعملنا CAMB.AI، هو يعوض ال ElevenLabs، معناها خاطر اقل consommation. باش نشوفو CAMB.AI. donc كيما تشوفوا شباب لهنا، donc هذا هو ال CAMB.AI. كيما تشوفوا juste هنا باش نخدمو في ال n8n، تجيو l'API هنا. donc tout simplement تعمل créer un nouvel API، تسميه مثال اللي تحب انت، انا نسميه مثال امين الى اخره. donc تنزل créer clé، باش يعطيك clé، تكوبيه كيما هو وتجي لل node نتاعنا هنا. تو نعطيكم كالعادة شباب ال workflow في ال description. donc تعمل création نتاع authentication جديد، تختار ال type نتاعو header، وتجينا هنا تسميه Camb مثال، تجينا هنا تعمل create new credential، تسميه مثال Camb ولا اللي هو. juste هنا نسميوه X API key، وهنا هنا تعمل ال coller لل key متاعك. donc انا شباب عندي key حاضر. به، كيما تشوفون هنا، donc كي تلانسا ال workflow شباب، باش ياخد texte متاعنا كيما هو. donc هذا التنمية المستدامة، حاجتنا بال voice هذايا مثلا 20305، اللي وال langage هو 18. donc الدارجة التونسية هو numéro 18 هنا. juste عندهم documentation، تنجم تختار هنا وشنو هي اللغة. باهي. Donc هذا هو. Donc نحن نتعداو ال node اللي بعدها اللي هي ال wait. باهي، اول ما يحضر شباب ال workflow، اول ما يحضر ال voice، donc احنا نستناوه خاطر مش بالوقت كي تنزل معناها direct يحضر ال voice، لا، لازم نستناو تقريبا 20 ثانية، 30 ثانية. انا هنا استنيت مثال 20 ثانية. اول ما يوفيو ال 20 ثانية دوكم، donc باش نمشيو نجيبو ال lien نتاع ال task هذيك. كيما تشوفوا لهنا باش يرجع لنا ال run ID اللي هي باش نجمو تيليشارجيو بها ال fichier .mp3. Donc كيما تشوفوا شباب، نحطو هنا ال URL هذايا ونعطيوه ال run ID، يرجع لنا fichier data. Donc هذا هو شباب workflow. هنا كالعادة نجيو في الاخر نختارو مثال هنا node تليجرام، send message، ونختار ال type نتاع audio. به، نحط كالعادة ال ID نتاع الشات انا والتليجرام، وهنا déjà باش ياخذ automatiquement type data. به، donc هذا هو شباب كيما تشوفون هنا على عينيكم. Donc هذه هي ال résultat، نعطيه انا PDF وهو يرجع لي fichier MP3، نسمعه انا ونجم حتى نخليه في تليفوني، نبدا ماشي مثلا عندي devoir، نجم نخليه يخدم باش انا نحفظه، مبقاش نحفظ فيه وحدي. Donc شباب، يعطيكم الصحة اللي تفرجتوا. كالعادة ما تنساوش l'abonner، وكان عجبكم workflow قولوا لي في ال commentaire، نخليه لكم بلاش.